تعرف إن سيدنا أبو بكر الصديق كان من أفقر وأضعف العشائر في قريش؟ وعندما جاءت ستنا السيدة عائشة تاخد ورث أبوها ردها وقال لها: إنما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نحن معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة، ومرضيش يديها ورثها. احنا في الفيديو دوت هنتكلم عن أول الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر الصديق. خليك معانا عشان تعرف حقيقة القصة ديت. يا عم الحاج، صلي بينا على النبي كده وتعالى نحكي حكاية سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه. حكاية بسيطة كده زي حكايات زمان، مش هتاخد من وقتك كتير، بتاع حوالي 5 دقايق. أهلا بيكم. هنتكلم في الفيديو دوت عن أول الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر الصديق، وهنتكلم عن الشخصية في 3 محطات. المحطة الأولى في الجاهلية قبل الإسلام، والمحطة الثانية بعد إسلامه، والمحطة الثالثة بعد توليه الخلافة، وخطبته الشهيرة وفلسفته في محاربة مانعي الزكاة. أول محطة معانا سيدنا أبو بكر الصديق في الجاهلية. ذكر كتاب سيرة أعلام النبلاء لابن حجر العسقلاني صفات سيدنا أبو بكر الصديق في الجاهلية. بيقول الكتاب: اتولد سيدنا أبو بكر الصديق قبل الهجرة بحوالي 50 سنة، يعني حوالي ميلادي 573 ميلادي. اسمه بالكامل عبد الله بن عثمان بن عامر بن عمرو بن كعب. صفاته الجسمانية: سيدنا أبو بكر الصديق كان جلد على عظم زي ما بتقول الروايات، كان نحيف جدا وكان عنده لحية كان بيصبغها بالحنة لما كبر وبيضت. وروايات بتقول إنه كان سيد في قومه، وإنه كان من أحد الشيوخ ذوي الرأي في مكة كلها، وإنه كان عالم بالأنساب، وكانت الناس بترجع له في أخبار وأنساب القبائل. وكان كريم وعمره ما شرب خمر وعمره ما سجد لصنم، وده قاله سيدنا أبو بكر الصديق: ما سجدت لصنم قط. وكان سيدنا أبو بكر الصديق قبل الدعوة الإسلام بتربطه صداقة بالنبي، وكان ليه فضل الصحبة بالنبي. ولما ظهرت دعوة الإسلام، لما قال ربنا: وأنذر عشيرتك الأقربين، كان سيدنا أبو بكر الصديق من عشائر النبي الأقربين لأنه قرشي، فالنبي عرض عليه الإسلام وأسلم، وكان أول من أسلم من الرجال. بعد كده هننتقل للمحطة الثانية في حياة سيدنا أبو بكر الصديق بعد الإسلام. بعد إسلام سيدنا أبو بكر الصديق وهب نفسه وماله وكل ما يمتلك لخدمة الإسلام والمستضعفين، فاشترى العبيد اللي دخلوا في الإسلام وحررهم عشان يخلصهم من العذاب، وكان من ضمنهم سيدنا بلال بن رباحة وسيدنا عمار بن ياسر. وسيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه تعرض نفسه للأذى بسبب الدفاع عن النبي، واتضرب عند الكعبة من أبو جهل وأصحابه، غير هجرته مع النبي. وبعد كل المشقة والتعب اللي تعبها سيدنا أبو بكر الصديق من أجل دعوة الإسلام، ربنا كرمه في القرآن وأنزل آية تكريما ليه وتخليدا ليه في التاريخ، في قوله تعالى: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وكان أقرب الناس للنبي عليه أفضل الصلاة والسلام. لما سئل النبي: من أحب الناس إليك؟ قال: عائشة. فرد عليه سيدنا عمرو بن العاص قال له: من الرجال يا رسول الله؟ فقال: أبوها، واللي هو سيدنا أبو بكر الصديق. وبعد وفاة النبي الناس جزعت، حتى سيدنا عمر بن الخطاب قال: من قال أن محمدا قد مات ضربت عنقه. سيدنا أبو بكر الصديق وقف وثبت وقال: من كان يعبد محمد فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. 3 محطة معانا هي تولية سيدنا أبو بكر الصديق الخلافة وخطبته الشهيرة اللي بتدلل على عدله وحكمته. وقف وقال للناس: أيها الناس، فإني قد وليت عليكم ولست بخيركم، فإن أحسنت فأعينوني وإن أسأت فقوموني. الصدق أمانة والكذب خيانة، والضعيف فيكم قوي عندي حتى آخذ الحق له، والقوي فيكم ضعيف عندي حتى آخذ الحق منه. خطبته اللي كانت قصيرة بتدلل على كمية العدل والحكمة والحلم والإنسانية اللي كانت فيه، وقاد الأمة بالحكمة والعدل. في فترة خلافته القصيرة عمل حاجات عظيمة قوي، زي حروبه للمرتدين وإجبارهم على دفع الزكاة، إنهم يدفعوا الزكاة للفقراء ولو جاعوا وقطعوا الطريق زي أيام الجاهلية
مش هيقدر حد يقيم عليهم الحد، لانهم بيقطعوا عن جوع، والاسلام لا يقيم الحدود في المجاعه، لان دي غريزه حيوانيه هي والجنس. فمن الظلم ان انت تعاقبه عليها، ابقى فقير وجعان وغصب عني بسرق رغيف عيش عشان اسد جوعي وتقيم علي عقوبه، كمان هيؤدي لسوء الظن بين الناس والطبقات. والله عز وجل قال في كتابه العزيز: حتى لا تكون دولة بين الأغنياء منكم، عشان ما تكونش طبقية. الفقير بيحقد على الغني، أو الغني بيستغل الفقير وبيسخره وبيخليه يشتغل بالسخرة. وسيدنا أبو بكر الصديق جمع القرآن الكريم عشان يحفظه من الضياع. كان راجل قوي في الحق وعادل وحكيم ورحيم بالمسلمين. سيدنا أبو بكر الصديق كان نموذج وقدوة لينا كلنا نتعلم منها ازاي نكون سباقين للخير، وازاي نكون امناء وصادقين، وازاي نتمسك بديننا وندافع عنه. اما القصه الاولى ان سيدنا ابو بكر الصديق رفض انه يدي ستنا فاطمه ورثها، اجتمع العلماء على ان سيدنا ابو بكر الصديق استدل بحديث قوي، وده المعهود للانبياء في كل الانبياء اللي نزلوا على الارض. اما ان سيدنا ابو بكر الصديق كان من حي فقير وضعيف، فده لا يعيب في شيء، ده بالعكس ده دليل للشباب على ان انت ما يقدمكش الا قوتك وجهدك، زي سيدنا ابو بكر الصديق اللي اصبح اول الخلفاء الراشدين. يا عم الحاج، الحكايه طولت شويه بس كلها عشان نعرف قيمه الراجل العظيم ده. وانا برضو عايز اسال سؤال والناس تجاوب عليه في التعليقات. سيدنا ابو بكر الصديق مات وكان عنده كام سنه؟ انا عارف ان السؤال صعب، اللي يعرف يكتب لي في التعليقات، أنا هسهل عليكم. سيدنا أبو بكر الصديق توفى سنة 13 هجريا، والموافق 634 ميلادي، يعني هو حكم 2 و3 أشهر و10 أيام. مفيش أسهل من كده. جيبوا الفيديو من الأول وشوفوا اتولد سنة كام ومات سنة كام واطرحوهم من بعض وهتعرف هو عاش قد إيه. وهسيب لكم كمان كتاب كويس عشان تحملوه PDF لسيدنا أبو بكر الصديق، كتبه الدكتور علي طنطاوي، عشان تقرأوه وتستفيدوا بيه. يمكن تدعوني في التعليقات. لينك الكتاب هتلاقوه في الوصف. ربنا يرضى عنه ويرحمه ويجمعنا بيه في الجنة إن شاء الله. يلا بقى ونصلي لك ركعتين وادعي ربنا يوفقنا ويهدينا. سلام.